السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم كل يوم المفاجات. اليوم المفاجاة الكبيرة هو انه امير محرز، هذا المتابع الوفي لقناه اليوتيوب تاعنا والفيسبوك تاعنا، كان toujours يبدع في les commentaires تاعو، والمحل تاعنا خيره من الاوائل باش يكون هو والاخت ايناس باش يكونوا من الاوائل، وفازوا معنا بتخفيضات. حاب يقول كي يدي حاجة عنده تخفيض تاع خصم 50%. خويا امير، انت toujours كنت تابع فينا، كنت toujours ت commenter. الناس تقول لك بالك فارغين الشغل منا، قول لهم واش راك حاب تقول لهم كي commandيت، واش راك رابح معنا درك؟ انا ربحت تخفيض تاع 50% مع اثاث ثقه، يستاهلوا كل الخير، يعطيهم الصحة على هذا التخفيض 50%. الله يسلمك. ومبروك على اختي ايناس من بسكره 50 كيما انا. يعطيكم الصحة اثاث ثقه وكاع بلا مزية بلا مزيه. وزورنا الاخ امير، زورنا دائما. دائما ان شاء الله. ان شاء الله. حنا toujours اثاث ثقه، واش راح تقول لكم؟ حنا toujours ماك خاسر والو، commenter، abonner معنا، دير ال j'aime يا خويا، تفرح معنا باذن الله. المسابقة الكبرى راه ما بقالاش، العد التنازلي بقات لها 5 ايام، le 18 عندنا المسابقة الكبرى. marquer الاسم واللقب والوسمو. واش نقول لكم في الاخير؟ اثاث ثقة toujours تثيق روحها معاكم. دائما وحدة. التفاعل يلعب دور الاخ. والتفاعل toujours، واش راح نقول لكم؟ تفاعلوا تفاعلوا، ديروا partage، دير من مني، ورانا نتبعوا شكون اللي راه يدير partage، رانا نتبعوا كل كبيرة وكل صغيره. في الاخير واش نقول لكم؟ نحن الاصل والباقي تقليد، غير ما كما يقولوا خونا هذا جا مع امير محرز. خوه. انت خوه، الله يبارك، انت خوك وربح، donc انت avancé. وهذا client عندنا، سبحان الله كان client بارك عندنا. عليه. يا لا خويا. حاجة واحدة اخرى. ان شاء الله. واش من la chambre شريت الاميرة؟ شريت تاع مومو اميره. اميره، la chambre. مبارك. اميره. خوتي، واش راح نقول لكم في الاخير؟ واش نقول لكم؟ بارك الله فيكم، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا وما عندك ما تخسر. العد التنازلي راح يبدا من اليوم، 5 ايام، وراح تكون مفاجاة كبرى في اثاث فايزين. chambre à coucher، salle à manger و salon كما يقول لك 5 places تاع ال coquillage. في الاخير واش نقول لكم؟ بارك الله فيك خويا امير، بالبركة عليك. مرحبا بكم عند الثقه. السلام عليكم. وما ننساوش اختي ايناس النوس، ربي يحفظك ويعيشك، وايناس حمادي وايناس نوسه. مشكور. ثلاثة تريكات تاع الله يبارك. بارك الله فيك، الله يستركم. يعطيكم الصحة. مرحبا بكم خويا. تستاهلوا كل.